قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى